दोनों हाथ अपने घुटनों पर रखेंगे, पूरी तवज्जो के साथ इंशाअल्लाह तिलावत को सुनेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा अब्सुत अलैना मिन बरकातिक व रहमतिक व फज़लिक व रिज़्क़िक। रब्बुनाल्लाहु अल्लज़ी फ़िस समाई तक़द्दस अस्मुक। अम्रुक फ़िस समाई वल अर्ज़ि कमा रहमतुक फ़िस समा। फजअल रहमतक फ़िल अर्ज़ि इग़फ़िर लना हुबना व ख़तायाना। अंत रब्बुत तय्यिबीन। अंज़िल रहमतन मिन रहमतिक وشفاء من شفائك على هذا الوجع فيبرأ. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله क्या मीना पॉजिट कुत्ती तुम असमो खोला चुड़ैलनी और सारे डायनों को मरवाने जा रही थी आज अपनी चुगल और तरीफ कुत्ती के लिए समझ आया चुप संभालता अब तू जो करेगा और अपना टॉयलेट में जाके गिरेगी कमीनी तेरी मेरी बहन इस कुतनी डैनी के लिए मुंडा जिन तुम्हें बदलू के साथ में डराएगा खामोश होकर बैठ खामोश होकर बैठ खामोश होकर बैठ मैं तुझे बता रहा हूँ मार पड़ेगी बहुत मार पड़ेगी तो अल्लाह के दुश्मनों अल्लाह के बंदों के दुश्मनों समझ आएगी नहीं आई अभी आवाज ना निकले ये तो बहुत मार पड़ेगी हाँ जी यहाँ पे मार और तरीके की पड़ती है ये आम जो ये पीर परस्त बैठे हुए ना उन जैसी मार नहीं पड़ती नहीं यकीन थे इन्होंने पूछ ला أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض في قلوبهم مرض في قلوبهم مرض في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم أبطل السحر تعتيل الزواج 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 اللهم أبطل السحر اللهم أبطل السحر المدفون اللهم أبطل السحر المنثور اللهم أبطل السحر المشموم اللهم أبطل السحر الطلاق اللهم أبطل السحر الطلاق اللهم أبطل السحر الطلاق اللهم أبطل السحر الوسوسة والقهر اللهم أبطل السحر المدفون اللهم أبطل السحر المنثور اللهم أبطل السحر المنثور أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون اللهم أبطل السحر المرض اللهم أبطل السحر المس العاشق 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 مس العاشق اللهم أبطل اللهم أبطل السحر المس العاشق يا رب العالمين يا رب العالمين يا أكرم الأكرمين يا أكرم الأكرمين اللهم أبطل السحر الوسوسة والقهر اللهم أبطل السحر الوسوسة والقهر اللهم أبطل السحر اللهم أبطل المس العاشق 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 مس العاشق اللهم أبطل المس العاشق اللهم أبطل المس العاشق اللهم أبطل السحر المدفون أبطل السحر المدفون اللهم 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 أبطل السحر المدفون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر وألق ما في يمينك وألق ما في يمينك وألق ما في يمينك وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر إنما صنعوا وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر كيد ساحر كيد ساحر إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى وألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان لا حول ولا قوة إلا بالله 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين المريد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما
لكم ولي دين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل هو الله أحد قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. क्या कुछ नहीं छोड़ा आगे तूने मुझे बस काट मार अब इस बेकार को छोड़ दे। हैं? पत्थर तो नहीं रखा हुआ दिल पे। नहीं रख लिया अपने शोहर के वफादार हो तीसरी बीवी हो उसके तू बनेगी क्या फिकार अब बचेगी ऐसे बाजारों में या मैं बजाऊं। ओहो तू उसको छोड़ आपस में जना लड़ पैना सारे। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ها سكون وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. قالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان. فبأي آلاء ربكما تكذبان. يرسل عليكما شواظ من نار ونحاس فلا تنتصران. فبأي آلاء ربكما تكذبان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا معشر الجن والإنس إن
استطعتم أن تنفذوا من أقطار السماوات والأرض فانفذوا لا تنفذون إلا بسلطان فبأي آلاء ربكما تكذبان الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا ود كثير من أهل الكتاب لو يردونكم من بعد إيمانكم كفارا حسدا اللهم أبطل السحر والحسد اللهم أبطل السحر والحسد اللهم أبطل السحر والحسد والعين والجان اللهم أبطل السحر أبطل السحر والحسد اللهم فك هذا الجن فك هذا الجن اللهم فك هذا الجن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا معشر الجن قد استكثرتم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. ها؟ واو. سبحان الله عما يشركون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس. ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم. إن الذين اتقوا إذا مسهم طائف من الشيطان تذكروا فإذا هم مبصرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
फ़क़ातिलू औलिया अश-शैतान। अच्छा शैतान दे नाम तो बड़ी तकलीफ होंदी है। फ़क़ातिलू औलिया अश-शैतान कि शैतान के दोस्तों को भी कत्ल करो, जो उसके दोस्त है ना उनको भी कत्ल करो। इन्न कैद अश-शैतान कान ज़ईफ़ा। हैं किसके कत्ल करना, इंशाअल्लाह कत्ल भी करेंगे इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين قال ما منعك ألا تسجد मैं उਦੋਂ ਦੀ ਜ਼ੁਬਾਨ ਤੇ ਹੀ ਆਪਣੇ ਮੂੰਹ ਨੂੰ दम तू बात दस्यो उन्होंने सारा कुछ। قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير منه خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فاخرج إنك من الصاغرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان ويذهب عنكم رجز الشيطان शैतान की पलीदगी अल्लाह कहता है मैं तुमसे साफ कर दूंगा इंशाअल्लाह। पानी की बहकर बिस्मिल्लाह दी इसको क्या अपनी औकात में रहे। तुम अपनी औकात में रहो या अपनी औकात में रहेंगे तुम अपनी भी औकात ना भूलो।
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجز الشيطان ويذهب عنكم رجز الشيطان ويذهب عنكم ويذهب عنكم رجز الشيطان ويذهب عنكم رجز الشيطان ويذهب عنكم رجز الشيطان. दोनों हाथ उठ रखे आंखें बंद करके ويذهب عنكم رجز الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام ويثبت به الأقدام ويثبت به الأقدام ويثبت به الأقدام ويثبت به الأقدام. क्यों भाई चलने फिरने के काबिल तुम्हें रहने दो क्यों? वजह बताओ ना मुझे, कोई वजह तो बताओ। जख्मी तुम्हें कत्ल करना है आहिस्ता आहिस्ता इंशाअल्लाह, ये तुम्हें मारना है तुम्हें। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق وما اختلفتم وما كان لي عليكم من الشيطان مارو هاتون وما كان لي عليكم من الشيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وحفظا من كل شيطان مارد क्या ما بيخدمها وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان وحفظا من كل شيطان مارد وحفظا من كل شيطان مارد إلا من استلق السمع فأتبعه شهاب ثاقب. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من صلصال من حمأ مسنون فإذا سويته ونفخت فيه من روحي. وإذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا. मैंने कुछ भी नहीं करना, मैं तो कुछ भी नहीं कर सकता, मैं वाकई कुछ नहीं कर सकता, अल्लाह की कसम मैं कुछ नहीं कर सकता। जो करना मेरे रब ने, मेरे अल्लाह ने करना इंशाअल्लाह। हाँ जी, मुझे अपने रब पर पूरा यकीन है, भरोसा है इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला तुम्हें जिस तरह तुमने अल्लाह के बंदों को तकलीफ दी, अल्लाह तुम्हें भी इसी तरह तकलीफ में मुब्तला करेगा, अल्लाह तुम्हें भी अजाब में मुब्तला करेगा। वइज़ क़ाल रब्बुका लिल-मलाइकति इन्नी ख़ालिक़ुम बशरन मिन सलसालिन मिन हमअइन मस्नून फ़इज़ा सवैतुहु वनफ़ख़्तु फ़ीहि मिन रूही फ़क़अू लहू साजिदीन फ़सजद अल-मलाइकतु कुल्लुहुम अजमऊन إلا إبليس सारा पानी मेरा पुत्र आज ही पीना। إلا إبليس तू भी उठ के इधर आ जा, तेरी भी मैं तबीयत बढ़ाऊं। إلا إبليس اللهم قتل الإبليس وجنوده
اللهم أهلك الإبليس وجنوده، اللهم أهلك الإبليس وجنوده، اللهم أهلكهم هلاك عادا وثمود، اللهم أهلكهم هلاك عادا وثمود. قال فاخرج منها فإنك رجيم، فإنك رجيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم. قال فاخرج منها، قال فاخرج منها فإنك رجيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم. قال فاخرج منها، فاخرج منها. قال فاخرج منها، قال فاخرج منها فإنك رجيم. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين، وإن عليك اللعنة، وإن عليك اللعنة، وإن عليك اللعنة، وإن عليك اللعنة، لعنة، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين، وإن عليك اللعنة إلى يوم الدين. فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله، فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله، فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه من سليمان، إنه ليس له سلطان على الذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين، من همزات الشياطين. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين. وقل رب أعوذ بك، وقل رب أعوذ بك، أعوذ بك، أعوذ بك، أعوذ بك. وقل رب أعوذ بك، وقل رب أعوذ بك، أعوذ بك، أعوذ بك من همزات الشياطين. وقل رب أعوذ بك، أعوذ بك من همزات الشياطين. وقل رب أعوذ بك، أعوذ بك، أعوذ بك من همزات الشياطين. आराम से बैठ, घोड़े से बैठे हैं. وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون، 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 وأعوذ بك ربي أن يحضرون.